عسلامة الناس الكل، معكم دودو في فيديو جديدة. اي نعم، واخيرا رجعت. اليوم باش نعمل فيديو بوكتوب، بلو بريسيزيمون ابديت ليكتور. ليتس ستارت. اول كتاب باش نبدا بيه هو كونت اغيرير كونت اغراندير نتاع جاك سالومي. الكتاب هذا له رومان له ثريلر، مي سو سون دي كونت كيما موجود في العنوان. يعني باش تلقى فيه دي كونت صغار، فما حتى نتاع صفحة وصفحتين، وفيه بالضبط 72 قصة. الكتاب هذا علاش يعجبني برشا؟ على خاطر لي كونت نتاعو ياسر سامبل وياسر قصار، ولي بيرسوناج سون جينيرالمون فيكتيف، اما فيهم برشا ايموسيون بروفوندور. اي اون بلوس هذا الجونغ تاع الكتب اللي ينجم يفيدك برشا وتستنتج منه برشا حكم، على خاطر الكتاب هذا فيه برشا دي ميتافور سي كلير اللي يكشفوا على الموند انتيريور نتاع لونفون، الموند كاشي انتونس اي بارفوا دولورو. كيما قلت لكم لي بيرسوناج سون فيكتيف، اما مالغري سا نجم تلقى روحك في لي بيرسوناج، معناها تنجم تشوف الشخصيه نتاعك في لي بيرسوناج. الكتاب كيما قلت لكم فيه 72 قصه، كل قصه عندها لي بيرسوناج نتاعها، معناها فور بوسيبل انك تلقى الشخصيه نتاعك في ان ولا بليزيور بيرسوناج. هيك عليه بالرسمي ننصحكم بيه الكتاب، معناها كان تحبوا لي ميتافور وكل give it a try. الكتاب الثاني اللي باش نحكي لكم عليه هو لانستون بريزون تاع غيوم موسو. كيما تعرفوا غيوم موسو كل عام يخرج كتاب، ولانستون بريزون هو الكتاب اللي خرج عام 2015. الكتاب حافظ على ستيل نتاع غيوم موسو، يعني سسبانس رومانس اي سورتو ديما فما حاجه في الوقت. لو كان قريتوا الكتب الاخرين نتاع غيوم موسو ديما تعرفوا انه في الاخر تطلع معناها فما حاجه في الوقت وكل، سوف كو في لانستون بريزون مش من الاخر، من اول ما يبدا الكتاب تفهم انه القصه كل معموله على الوقت. حتى في الكاتريم دو كوفرتور قالك dès lors Arthur et Lisa n'ont qu'une obsession déjouer les pièges que leur impose le plus impitoyable des ennemis, le temps. الكتاب بيحكي على ارثور، سي ان ميدسان ورث على جدو ان فار ايزولي، وفي الفار هذاك فما اون بيس. جدو وصى بوه انه عمره ما يحل الباب نتاع البيس هذه، وحتى بوه وصى ارثور على هذا وقال له ما تحلش الباب وكل. مي مالغري سا بروميس ارثور الكوريوزيتي نتاعو كانت كبيره برشا وما عادش ينجم، هذاك علاش قرر انه يحل الباب نتاع الفار هذا، وهذه الحاجه اللي باش تبدل حياته وتخليه يعيش حاجه انورمال. ارثور باش تعرف على ليزا، وهذه الحاجه اللي باش تخلي عنده انكور دو ليسبوار. الحاجه زاد نجم نقولها لكم انه لو كان بديت تقراو فيها بالحق ما تقصوش، على خاطر تلقاو نفس الحاجه تقعد تعاود، معناها في لي شابيتر نفس الحاجه باش تعاود، اما في الاخر كي توصل تشوف بالحق قصه تحفونه برشا. الفام تاعها ياسر حلوه. الكتاب الثالث هو لا بروميس ديزولت نتاع ميشيل والينغهام، ستيل نتاعها رومانس فيها زاده ان تامبر دراماتيك. الكتاب يحكي على ايزولت، مراه كانت تحب راجل وجابت طفل، ومن بعد الراجل هرب ولونفون نتاعها ا ديسبارو وما تعرفش عليه اسكو حي ولا ميت. ابري سا ديسباريسيون Isolde va perdre goût à la vie، ميم اللي هي باش تعرس بالبرنس ايرلندي دافان. اما كيما قلت لكم الديسباريسيون نتاع لونفون نتاعها ما خلتهاش تفرح حتى وقت اللي هي باش تعرس. دافان حب يفرحها، هذيك علاش قال كيران ان اسكلاف معروف بور سي تالون دو سكولتور، قال له عمل لي ان بورتري لإيزولد. كيران باش يعمل البورتري لازم إيزولد تجي بحثيه تقعد قدامه كل صباح، وبويسكو ولاو يشوفوا بعضهم كل صباح كيران وإيزولد باش يتعلقوا ببعضهم. اما كل واحد يعرف انه سون امور اي انتردي انفير لوتر، خاطر هي باش تعرس وهو ايطان اسكلاف، كل واحد من شيرته باش يحاول يبعد على الاخر، وهذه الحاجه اللي تخلي القصه هذه فيها ان بتي تامبر دراماتيك. فوالا هذا اش نجم نقول لكم عن القصه من غير ما نسبويليكم. لو كان تحبوا لي زيستوار دامور معناها بالحق اقراوا القصه. الكتاب الرابع اللي باش نحكي لكم عليه هو جورنال دان فامبير دو ليزا جين سميث. جورنال دان فامبير هي سيري فيها 11 توم، اما تو باش نحكي لكم كان على التوم 1 خاطر الباقي مازال ما قريتهمش. التوم 1 ما فيش فريمون برشا حاجات باسكو التوم 1 دونك يبدا جينيرالمون هو لانتروداكسيون نتاع بقيه السيري، اما هذه الحاجه ما منعتوش باش يكون تحفون على الاخر وفيه زاده برشا حاجات. الكتاب يحكي على إلينا جيلبير، طفله مزيانه برشا وهي لا رين دو ليسي. سي بارون سون ديسيدي تعيش مع سا طون جوديث اي سا بيت سور مارغاريت. في الليسي اللي تقرا فيه جات طفل جديد اسمه ستيفان سالفاتور. إلينا باش تعمل مستحيل بور لو سيدوير، علاش خاطر بوغ إل سي كوم ان ديفي. كيما قلت لكم هي لا رين دو ليسي، دونك جينيرالمون الولاد الكل معناها يحبوها، اما ستيفان مش حتى ما يحبهاش اما يتجنبها، معناها يحكي مع العباد الكل، اما كي تجيب حذاه إلينا هو يبعد ويتجنبها كل. دونك بوغ إل سيتي كوم ان ديفي. بعد باش تكتشف اللي هو ان فامبير، اما الحاجه هذه ما منعتش إلينا باش تقعد تحبه. من بعد دي مورتر سو برودويس، الناس الكل باش تتهم ستيفان، ميم هو باش يتهم روحه على خاطر هو ان فامبير. مي إلينا ما تحبش تصدق هذا على خاطر تعرف انه ستيفان ان فامبير، اما تعرف اللي هو ما نجمش يقتل العباد. بعد باش يكتشفوا بيرسوناج اخر اللي هو باش يكون ان دي بيرسوناج برينسيبو، باش تكتشفوه في الوسط. ما نحبش نقول لكم عليه باش ما نسبويلكمش، دونك اقراوا القصه واكتشفوها وحدكم. الكتاب الاخر اللي باش نحكي لكم عليه وبالعاني خليته الاخر
هو ماستر نتاع باتريك بوين. علاش خلي لكم من الاخر؟ خاطر بور موا سي ان كود كور، كتاب ياسر مزيان وقصته ياسر حلو. يحكي على بول بيكور. بول بيكور est un médecin. Il a une femme, un fils, un boulot qu'il aime, une vie totalement ordinaire. حداكش النهار باش يجيبوا له باسيون، ان باسيون دونجورو. اما الباسيون هرب، كي هرب خلى تليفونه في الكابيني نتاع بول، والحاجه هذه هي اللي باش تبدل له حياته كلها. مرته ملقاهاش، ولده كيف باش يكتشف حاجات على الماضي نتاعو، دي مورتر، دي كومبلو، دي ديسباريسيون. معناها بالرسمي الحاجه هذه هي اللي باش تبدل له حياته كومبليتمون. الحاجه اللي تخلي القصه هذه مزيانه على الاخر انه فيها برشا سسبانس، بوكو داكسيون، بوكو دو بيرسوناج، وديما يرجع للباسي نتاعو كيما قلت لكم باش يكتشف في الباسي نتاعو. دونك ديما فما دي فلاش باك. معناها بالرسم كتاب تحفون على الاخر وننصحكم بيه. فوالا هكا نكون وصلنا لاخر الفيديو. كان عجبتك ما تنساش تعمل لايك، شير and subscribe and see you guys in the next video.